وصفتنا اليوم كيكة قرص عقيلي. شوفوا الطراوة بس كيف، من جد رهيبة وتدوب في الفم، لازم تجربوا. أول شي حجهز الصينية، حضيف طحينة وحدهنها بشكل كويس. بعد كده حضيف عليها سمسم محمص وأحاول أوزعها تغطي كل الصينية. حضيف حليب ساخن، بعد كده حضيف عليها بودرة الزعفران وخيوط الزعفران وموية ورد. حخلطها كويس مع بعض وحخليها على جنب. حضيف أول شي البيض، وحضيف قليل فانيلا وحنخلطها إلين يصير القوام رغوي. حضيف عليها السكر ونستمر بالخلط إلين يصير قوامها كريمي وفاتح. حضيف الزيت ونكمل خلط. حضيف عليها لبن وحنخلط إلين تندمج كل المكونات مع بعض. بعد كده حضيف المكونات الجافة مع بعض، حكتب لكم هي، ونخلطها كويس. وحضيف نص المقدار ونخلط إلين يختفي الطحين. حضيف المواد السائلة ونخلط إلين تندمج المكونات، وارجع اضيف باقي كمية الطحين وهي المطحون، وحقلب الين يختفي الطحين بدون مبالغة في الخلط. كده الخليط صار جاهز. راح افرغ الخليط في الصينية اللي جهزناها، وبعد ما ننزل كل كمية الخليط راح اغطي الوجه بالسمسم المحمص وندخلها على الفرن. بعد ما استوت راح نغطيها الين تدفى ونقلبها في الطبق اللي حنقدمه، وحقدم معاها صوص قرص عقيلي المشهور، ونستمتع فيها مع الصوص او بدونه. عجيبة يا جماعة، عجيبة، لازم تجربوها. وبالعافية.